عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا الدرس الأول. بيتي، هذا بيتي. بيتي أمام المسجد. بيتي جميل، فيه حديقة صغيرة. هذه غرفتي، فيها نافذة كبيرة ومروحة جميلة. هذا سريري، وهذا كرسيي، وهذا مكتبي. ساعتي وقلمي وكتابي على المكتب، وحقيبتي تحت المكتب. نافذة غرفتي مفتوحة. هذه غرفة أخي، وتلك غرفة أختي. غرفة أخي كبيرة، وغرفة أختي صغيرة. غرفة أخي أمام غرفتي، وغرفة أختي أمام المطبخ. لي أخ واحد اسمه أسامة. مرة ثانية، لي أخ واحد اسمه أسامة، ولي أخت واحدة اسمها سعاد. أبي وأمي في تلك الغرفة الكبيرة. أنا أحب أبي وأمي، وأحب أخي وأختي.